شنو مشكلتك مع علاء المهدوي؟ والله مشكلتي من اشوف واحد يستغل اسم اهل البيت لمصالحه الشخصية ولابس له عمامه مال مشيخه. ترى على فكرة هو شيخ، يعني يحق لي انتقده، واذا شفته على خطأ مو بس انتقده. اولا بالي لك جواب انت من العالم الحسن بهذا الجامع، جامع الحسن وجامع الزهرة، والنوب تالي الله فضحها. بريقوت البيران من اشتراها يلا؟ المن؟ شنو انت بلا زحمة؟ زين تروح للاضرحه مال الائمة عليهم السلام تزور، تقول الامام الحسين بمعركه كربلاء لعن عمر، ولك هو بيا حال بذاك الوقت كان محاصرة جيش يزيد لعنة الله عليك وعلى يزيد، هاي وحده. واهل بيته عطاشه ويدري بنفسه ينقتل بكربلاء بحال عمر. يعني شلون احنا نصير احنا اخوان سنة وشيعة؟ اذا ما تكاتفنا ننتهي.